كم يتيم عندك؟ والله انا لا بعد ليش انه ما نقتل بالشارع راح طبعا. حجي وين بيتك انت؟ اكو احد بلغيك؟ اي والله هذول. زين وين راح تروحين اذا فلشوا بيتك؟ بالشارع والله بالشارع بالشارع والله يتامى حتى والله يتامى وحق هذا الله يتامى وساده جماله والله العظيم يتامى. ليش شنو ذنبهم؟